بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي طلاب الصف الثالث الإعدادي، أهلا ومرحبا بكم. إن شاء الله النهاردة نكمل مع بعض بقية حل أسئلة كتاب الامتحان على الدرس الأول من مادة التاريخ، الوحدة الثالثة، ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا. بس قبل ما نبدأ مع بعض حل باقي الأسئلة، أتمنى منكم أن انتوا تتابعوني وأن انتوا تعملوا اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. هنبدأ مع بعض نحل السؤال رقم 10. حدد الأثر الناتج عن إذاعة البيان الأول لثورة 23 يوليو 1952. طبعا الأثر الناتج عن إذاعة البيان الأول لثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا هو أن أصبح اللواء محمد نجيب مسيطرا على جميع قطاعات الجيش المصري. يبقى أصبح اللواء محمد نجيب مسيطرا على جميع قطاعات الجيش المصري. طيب السؤال رقم 11. ما العلاقة بين واحد الأحزاب السياسية وسوء نظام الحكم في مصر قبل عام 1952 ميلاديا؟ طبعا العلاقة بين الأحزاب السياسية وسوء نظام الحكم في مصر طبعا كان بيرجع فساد الأحزاب السياسية وصراعها على الحكم إلى خضوع مصر للاحتلال البريطاني وفساد النظام الملكي، مما أدى إلى عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة في مصر قبل عام 1952 ميلادية. طيب ما العلاقة بين تاني سؤال، ما العلاقة بين توقيع معاهدة 1936 ميلاديا ومعاناة أفراد الشعب المصري؟ طبعا كان توقيع معاهدة 1936 ميلاديا سببا في جعل مصر ميدانا لمعارك الحرب العالمية الثانية واستنزاف مواردها لخدمة بريطانيا وحلفائها، مما أدى إلى إرهاق الاقتصاد المصري وزيادة معاناة أفراد الشعب المصري. يبقى كان لتوقيع معاهدة 1936 ميلاديا سببا في جعل مصر ميدانا لمعارك الحرب العالمية الثانية واستنزاف مواردها لخدمة بريطانيا وحلفائها، مما أدى إلى إرهاق الاقتصاد المصري وزيادة معاناة أفراد الشعب المصري. طيب السؤال رقم 3. ما العلاقة بين ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا وظهور قوة مصر الدولية؟ طبعا وذلك كان بسبب واحد مساندة مصر الدول العربية والأفريقية لنيل الاستقلال. 2 كسر احتكار السلاح العالمي بعقد صفقة الأسلحة الشرقية. 3 المساهمة في تشكيل حركة عدم الانحياز. طيب السؤال رقم 12. حدد أوجه النقد للحياة السياسية في مصر قبل ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا. طبعا عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة، ده كان بسبب خضوع مصر للاحتلال البريطاني، فساد النظام الملكي. 3 فساد الأحزاب السياسية وزيادة الصراع بينهم من أجل الوصول إلى الحكم. طيب السؤال رقم 13. رتب الأحداث الآتية في ضوء التسلسل التاريخي لها من الأقدم للأحدث. جايب اتفاقية الجلاء بين مصر وبريطانيا، حصار الإنجليز لقصر عابدين، هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين، إصدار قانون الإصلاح الزراعي الأول. يبقى ده أول سؤال رقم 1. طيب احنا عندنا اتفاقية الجلاء بين مصر وبريطانيا كان عام 1954. حصار الإنجليز لقصر عابدين 1942. هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين كان عام 1948 ميلاديا. إصدار قانون الإصلاح الزراعي الأول 1952 ميلاديا. طبعا يبقى أول حاجة حصار الإنجليز لقصر عابدين. تاني حاجة هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 1948. 3 إصدار قانون الإصلاح الزراعي الأول 1952 ميلاديا. 4 اتفاقية الجلاء بين مصر وبريطانيا 1954 ميلاديا. طيب السؤال الثاني جايب تأميم شركة قناة السويس البحرية، الوحدة بين مصر وسوريا، إلغاء دستور 1923 ميلاديا، إعلان الجمهورية المصرية، تنازل الملك فاروق عن العرش، مؤتمر باندونج. طيب أول هنرتب حسب التواريخ. أول حاجة تأميم شركة قناة السويس البحرية، ده كان في شهر يوليو 1956.
الوحدة بين مصر وسوريا في شهر فبراير 1958 ميلاديا. إلغاء دستور 1923 ميلاديا كان عام 1952 ميلاديا في شهر ديسمبر. طيب إعلان الجمهورية المصرية كان في يونيو 1953. تنازل الملك فاروق عن العرش كان في شهر يوليو 1952. مؤتمر باندونج كان عام 1955. يبقى أول حاجة تنازل الملك فاروق عن العرش ده كان في يوليو 1952 ميلادي. يبقى أول حاجة تنازل الملك فاروق عن العرش لابنه. طيب 2 إلغاء دستور 1923 ميلاديا ده كان عام 1952 في شهر ديسمبر. طيب تالت حاجة إعلان الجمهورية المصرية في شهر يونيو 1953. 4 مؤتمر باندونج عام 1955. 5 تأميم شركة قناة السويس البحرية ده كان في يوليو 1956 ميلاديا. 6 الوحدة بين مصر وسوريا في فبراير 1958 ميلاديا. طيب السؤال رقم 14. استقبل الشعب المصري في صباح يوم 23 يوليو 1952 ميلاديا بالابتهاج والترحيب نبأ قيام ثورة الجيش المجيدة التي أعادت حكم مصر للمصريين. في ضوء هذه العبارة وضح 1 أهداف ثورة 23 يوليو 1952. يكتفي بثلاثة فقط. طبعا هنقول أهداف ثورة 23 يوليو 1952. أول حاجة القضاء على الاستعمار وأعوانه، القضاء على الإقطاع، القضاء على الاحتكار وسيطرة رأس المال على الحكم. دي أول 3 نقاط. بعد كده إقامة جيش قوي وطني، إقامة جيش وطني قوي، إقامة عدالة اجتماعية، إقامة حياة ديمقراطية سليمة. يبقى دي أهم أهداف اللي قامت من أجلها ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا. طيب تاني سؤال. إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في المجال السياسي. طبعا لو اتكلمنا عن إنجازات الثورة في المجال السياسي، أول حاجة هنقول إن في شهر ديسمبر 1952 ميلاديا تم إلغاء دستور 1923 ميلاديا. في يناير 1953 حل الأحزاب السياسية. في شهر يونيو 1953 إلغاء الملكية وإعلان الجمهورية، وعين اللواء محمد نجيب أول رئيس للجمهورية المصرية. في شهر أكتوبر 1954 ميلاديا تم توقيع اتفاقية الجلاء عن مصر التي تقرر فيها جلاء القوات البريطانية عن مصر خلال 20 شهرا من توقيع الاتفاقية. في 18 يونيو 1956 ميلاديا تم رحيل القوات البريطانية عن مصر بعد احتلال دام 74 عاما، فأصبح هذا اليوم عيدا للجلاء. في شهر يوليو 1956 ميلاديا تم تأميم شركة قناة السويس البحرية، وأصبحت منذ هذا التاريخ شركة مصرية بإدارة مصرية. طيب السؤال رقم 15. عملت ثورة 23 يوليو 1952 على تحقيق كثير من الإنجازات في مختلف المجالات. في ضوء هذه العبارة وضح إنجازات ثورة 1952 في المجال الزراعي. طيب في المجال الزراعي أول حاجة رقم 15. طيب إنجازات الثورة في المجال الزراعي، طبعا حيث تم أول حاجة التوسع في استصلاح الأراضي الصحراوية لزيادة الرقعة الزراعية. 2 إنشاء السد العالي، وتم إنجازه عام 1971 ميلاديا بهدف حماية البلاد من خطر الفيضان وتخزين المياه وتوليد الكهرباء. طيب إنجازات الثورة في مجال التجارة. طب في مجال التجارة حيث تم فتح أسواق خارجية جديدة لتسويق المنتجات المصرية، كمان تمصير البنوك وشركات التأمين وشركات التصدير والاستيراد. طيب في السؤال رقم 14 كان ناقصنا سؤال ما جاوبناش عليه. عايزين نشوف إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 في المجال الاجتماعي. إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 في المجال الاجتماعي. طبعا في المجال الاجتماعي 1 القضاء على الإقطاع، حيث تم صدور قانون الإصلاح الزراعي الأول في سبتمبر 1952 ميلاديا، ثم صدور قوانين أخرى للإصلاح الزراعي
حددت الملكية ب50 فدانا، مما زاد من تملك الفلاحين الأرض الزراعية. كمان تاني حاجة مجانية التعليم، حيث جعلت التعليم بجميع مراحله بما فيها التعليم الجامعي بالمجان. 3 إقامة الوحدات الصحية والجمعيات الزراعية. 4 تحديد ساعات العمل وإشراك العمال في مجالس الشركات والمصانع وتحديد نسبة لهم من الأرباح. 5 إصدار قوانين للتأمينات الاجتماعية والمعاشات للموظفين والعمال. 6 منح المرأة حق الانتخاب والترشح لمجلس الأمة اللي هو مجلس النواب حاليا عام 1956 ميلادية. يبقى دي أهم إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في المجال الاجتماعي. طيب السؤال رقم 16، ما رأيك في 1 موقف ثورة 23 يوليو 1952 من انتشار ظاهرة الإقطاع. طبعا تم القضاء على الإقطاع، حيث تم صدور قانون الإصلاح الزراعي الأول في سبتمبر 1952 ميلاديا، ثم صدور قوانين أخرى للإصلاح الزراعي والتي حددت الملكية ب50 فدانا، مما زاد من تملك الفلاحين للأرض الزراعية. طيب السؤال الثاني، ما رأيك في إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 في مجال التعليم؟ طبعا جعلت حيث جعلت التعليم بجميع مراحله بما فيها التعليم الجامعي بالمجان، مجانية التعليم. يبقى جعلت ثورة 1952 ميلاديا طبعا جعلت التعليم بجميع مراحله بما فيها التعليم الجامعي بالمجان، يعني جعلت مجانية التعليم. طيب بعد كده عندنا أسئلة للتميز. سؤال رقم 17، اختار الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. 1 كان من إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في المجال الاقتصادي إنشاء السد العالي، والذي أدى إلى طبعا جايب حماية البلاد من خطر السيول، استصلاح الأراضي في سيناء، توليد الطاقة الحرارية، نمو النشاط الصناعي. طبعا نمو النشاط الصناعي. يبقى كان من إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في المجال الاقتصادي إنشاء السد العالي، والذي أدى إلى نمو النشاط الصناعي. 2 دعمت ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا تيار القومية العربية من خلال مساندة الدول العربية والأفريقية لنيل الاستقلال، ولا تحقيق أول تجربة للوحدة العربية، ولا كسر احتكار السلاح، ولا المساهمة في تشكيل حركة عدم الانحياز. طبعا دعمت ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا تيار القومية العربية من خلال تحقيق أول تجربة للوحدة العربية اللي كانت بين مصر وسوريا. 18 في الصورتين التاليتين عملتان مصريتان، لاحظهما جيدا ثم أجب عما يلي. هنا أول عملة هنا 5 جنيه مكتوب عليها البنك المركزي المصري، طبعا عملة مصرية. هنا 50 قرشا هنا مكتوب عليها البنك الأهلي المصري، دي طبعا عملة بريطانية أيام الاحتلال البريطاني لمصر. هنا ما هي جهة إصدار كل عملة، وحدد التبعية السياسية لجهتي الإصدار. طبعا العملة الأولانية جهة الإصدار البنك المركزي المصري جمهورية مصر العربية. العملة الثانية البنك الأهلي المصري إنجلترا أثناء احتلالها لمصر. 2 ما العلاقة بين ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا والبنك الذي أصدر العملة رقم 2؟ طبعا من أهم إنجازات ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في مجال التجارة هو تمصير البنوك وجعلها بنوك مصرية، تمصير البنوك. 19 دليل تاريخيا على صحة العبارة الآتية. اهتمت ثورة 23 يوليو 1952 ببعض الصناعات لخدمة المجال الزراعي، طبعا حيث تم إنشاء مصنع الأسمدة بأسوان. طيب السؤال رقم 20، حدد تقييمك لمدى مصداقية العبارة الآتية. 1 إدراك الملك فاروق لكراهية الجيش والشعب لحكمه. طبعا لما أدرك الملك فاروق كراهية الجيش والشعب لحكمه، ده طبعا العبارة صادقة، حيث قام بمغادرة البلاد قبل الموعد المحدد له من قبل قادة الثورة. 2 حولت ثورة 23 يوليو 1952 ملكية بعض الهيئات من الأجانب إلى المصريين. طبعا العبارة صادقة. تمصير البنوك وشركات التأمين وشركات
التصدير والاستيراد، وتأميم شركة قناة السويس والتي أصبحت شركة مصرية بإدارة مصرية. طيب رقم 3، نجحت ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في تحقيق الأمن المائي لمصر. طبعا العبارة صادقة، حيث تم إنشاء السد العالي بهدف تخزين المياه واستخدامها عند الحاجة إليها. 4، ساهمت ثورة 23 يوليو 1952 ميلاديا في تحقيق التوازن بين القوى الدولية. العبارة صادقة، حيث ساهمت في تشكيل حركة عدم الانحياز، أي عدم الانضمام إلى أي من الكتلتين الشرقية والغربية، مما ساهم في تحقيق التوازن بين القوى الدولية. طيب السؤال رقم 21، ما العلاقة بين فساد النظام الملكي في مصر وحرب فلسطين 1948 ميلاديا؟ طبعا أدى فساد النظام الملكي في مصر إلى انتشار الرشاوي، كما حدث في صفقة الأسلحة الفاسدة، والتي كانت سببا في هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين عام 1948 ميلاديا. طيب كده احنا نكون خلصنا مع بعض حل أسئلة كتاب الامتحان، وإن شاء الله بالنجاح والتوفيق، وأرجو أن انتوا تتابعوني. كانت معكم مس أماني علي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.